نبدأ بقى نعمل انبوكسنج للكاميرا بتاعتنا. ده شكل البوكس من بره، ده شكله من فوق كده، ده شكله من قدام. دي شوية بقى كتابات بقى مكتوبة عليه. ده شكل الكاميرا اصلا، وده هنا الاسم بتاعها، وهنا شوية معلومات عنها، وهنا دي الحاجات اللي هي جاية مع الكاميرا اصلا جوه البوكس. بدل ما نقراهم احنا نفتح الصندوق ونشوفهم مع بعض. طبعا انا فاتحها قبل كده عشان اشوفها يعني. نفتح كده. اول حاجه هنلاقيها طبعا شويه الكتالوجات دول، هم كلهم عباره عن كتالوج واحد بس مكتوبه باكتر من لغه لانها موجهه لجميع انحاء العالم، فانصحك بقرايه حتى الكتالوج العربي هيفيد. نبدا نفتح بقى، نبدا بالحاجات اللي جايه معاها الاول، بعد كده نروح للكاميرا نفسها. هنا بقى دي البطاريه بتاعتها نفسها. هنا بقى ده الادابتر بتاع الشاحن، لان هي البطاريه بتشحن هي وفيها، بس انصحك انك تشتري لها شاحن خارجي هيبقى افضل. ناحيه بيركب فيها كابل يو اس بي، وناحيه بيركب فيها كابل الشحن بيتوصل بالحيطه. هنا ده الاستراب بتاع الرقبه من سوني. هنا ده يو اس بي تايب سي، ناحيه تايب سي وناحيه تايب اي اللي هو بيركب في الادابتر. وده الديت كام اللي هو بيركب اصلا فوق المايك عشان لو بتصور بره في هواء طلق، اللي هي دي بتخفف الضوضاء اللي داخله للمايك لو انت بتصور بره في اوت دور، لان هي معموله للفلوجينج وصناعه المحتوى اكتر الكاميرا دي. بعد كده سوني يعني مهتميه بموضوع الكابلات، كابلات الشحن. طبعا ده الكابل بتاع مصر اللي بيشتغل عندنا في مصر. وهنا في كابلين تاني احنا مش هنحتاجوهم يعني، ثلاثي وواحد اللي هو البطاطين دول يعني مش هنحتاجوهم، دول يعني جايين زيادة. نيجي بقى للكاميرا نفسها، نتفرج بقى عليها وعلى حلاوتها. طبعا فيها فليب سكرين بتلف 360 عادي. ودي الكاميرا السوني زي في اي 10 نفسها. طبعا واللي عجبني فيها اكتر واللي حببني فيها ان العدسات ينفع تتغير بتاعتها. طبعا حابب تركبها النقطة البيضة دي على النقطة البيضة اللي على الايماونت، تحطها كده وتلفها لحد ما تسمع التكة دي. لحظة كده نشغلها، نفتح الباب كده وناخد البطارية. الاسنان بتاعت البطارية دي تبقى من جوه هنا، تزج الحتة البلاستيك دي بالبطارية كده وتركبها. بعد كده شغل اون، وما تنساش تشيل الغطا بتاع العدسة. وادي كده الكاميرا شغال.